سيبها. ماشي. تحدي على 4000 جنيه. شايف الشكل اللي انت قدامك ده أيوة، كله؟ أيوة. تدخل لي الازازه جوه الشكل ده في 3 حركات، بس سهل. ما تحركش الازازه. حركات لما تمسكها بايديها كده مره، لا. الثانيه والثالثه. لا ده شغل بتوع بليله دول. امال ايه؟ هي الازازه هتفضل زي ما هي كده، هتحرك 3 تعواد، الازازه تبقى جوه والشكل ده يبقى زي ما هو. 3 عواد اه كده عود. ماشي تمام. 3 تمام يلا. كده ادي 2. ادي 9. ايه ده بقى ان شاء الله؟ ايه ما الشكل هو. ده؟ لا انا قايل لك الشكل اللي انت قدامك. يا ابني ما ايه؟ الشكل اللي هو ده كده. اصبر بس كده، اللي هو الشكل أنا كده. عملتها لك أهو. لا ما عملتهاش. الشكل بص عشان ما تلخبطنيش، او الشكل ده كده. شايف الشكل ده؟ اه انا عايز الشكل ده اهو. لازم الشكل ده؟ اهو الشكل ده. اه. انا عايز الشكل ده زي ما هو، في 3 حركات وتدخل لي الازازه جوه الشكل، جوه المنظر ده، جوه المربع ده او جوه البيت ده. ما ده يعتبر اكنه بيت. بيت ايه؟ ده بيت ده اه ولا دي اوضه؟ دي اوضه، اعتبرها اللي انت عايزه. وحد الله كده. طلع على النبي انت بس على كده. الصلاه والسلام. عشان انت ايه؟ ماشي. واحده كده هنجيبها كده. ماشي. ايوه. ماشي ايوه. اه ماشي كده؟ ماشي. طلع على النبي. على الصلاه والسلام. طلع على النبي عشان انت ايه؟ هتلخفني. حاضر. وهنجيب دي. ايوه. كده تاني خالص. خلاص كده يا باشا، انت كده بوظت الشكل. رجع تاني. ثواني رجعها تاني. ثواني بس كده. حاضر اهو. بص اهو. ثواني بس على انت اللي حاضر كده. حاضر اهو. يلا. يلا. ازاي يعني؟ هتعملها ولا مش هتعرف؟ صلى على النبي. عليه الصلاه والسلام. فهمت. طب اجيب دي كده. اجيب دي ايوه كده. صح؟ صح. أيوة. انت بتسالني. اه دي حركه اهي. ماشي ادي كده 1. ثواني بقى عليا بقى عشان انت ايه؟ حاضر. هتلفني اصبر. حاضر. صح؟ ماشي. أيوة. صح ايه؟ انت بتقول لي صح ليه؟ كده ايه؟ 2 قدامكم. ماشي. كده 2 اهو. ماشي. صح كده؟ اه 2. تمام. فاضل ايه؟ فاضل التالتة. التالتة هنجيب لا. التالتة ايه؟ التالتة ايه؟ بص اهي. اهي نفس الحركة اهي. ايه دي كده. هتبقى معدولة اهي. عملتها لك واي خدمة يا عم. عملت ايه يا عم انت عبيط يا اي عم؟ خدمة يا عم عملتها لك. طب اقول لك ايه؟ مش انت عملتها ساعدتني؟ عملتها لك. عملت ايه؟ خلاص حلال عليك كده يا عم. حلال عليك. عملتها لك يا عملت ابويا. ايه؟ عملت لك التحدي. عملت تحدي. انت عملت حاجة؟ المفروض ده ناخد الفلوس يا ابويا. فلوس ايه يا عم؟ طب انت عملت نص. ده دول انت عملت نص دول بالنص. ليه؟ عشان انت بس تحرك يعني ها؟ النص بالنص. نص ايه يا عم؟